سلام الله عليكم أصدقائي صديقاتي. فيديو اليوم يخص مادة الرياضيات تتمة لتمارين أمس solution des exercices page 212 à partir de l'exercice numéro 10 jusqu'au exercice numéro 19. Exercice 10, page 212. La hauteur d'un prisme droit à base triangulaire est égale à 12 cm. Les côtés du triangle mesurent 3 cm, 4 cm et 6 cm. Calculez l'aire latérale du prisme en centimètres carrés et en millimètres carrés. Pour calculer l'aire latérale du prisme en centimètres carrés, il faut savoir la formule. S est égal à P fois H. S est égal à P fois H. P, périmètre, H, la hauteur. Donc, on a trouvé 6 plus 4 plus 3, tout fois 12. باش غادي نحسبوا المساحة الجانبية ديال الموشور لازم نعرفوا القاعدة ديالو، يعني نعرفوا كيفاش غادي نوصلوا المساحة. المساحة تساوي لنا وهي البيريمتر فوا الارتفاع. دونك عندنا البيريمتر هو المجموع ديال هاد لي ميزور ديال التريونغل، 3 سنتيمتر زائد 4 سنتيمتر زائد 6 سنتيمتر اللي غادي تعطينا 13 سنتيمتر مضروبة في الارتفاع اللي عندنا 12 سنتيمتر. دونك 13 فوا 12 غتعطينا 156 سنتيمتر كاري. المطلوب منا في السؤال اننا نحولوها لمليمتر كاري. دونك ملي غادي نحولو 156 سنتيمتر كاري المليمتر كاري غتعطينا 15600 مليمتر كاري، 15600 مليمتر كاري. Exercice numéro 11. Convertir en mètres carrés. Premièrement, on a 0,16 km carrés et 1,5 1000 cm carrés et 138 décimètres carrés. غادي نحولوا هاد القيم اللي معطيه لينا هنا، مطلوب منا ان نحولوها للمتر المربع. المتر المربع دونك خصنا نكونوا عارفين وعاطينا هاد الجدول ديال التحويلات، فراه سهل، يكفي انكم تحترموا الخانات اللي عندكم. دونك غادي نحصلوا 0.7 كيلومتر مربع غتعطينا 700 ألف متر مربع. 700 ألف متر مربع. 1.5 1000 سنتيمتر مربع غيعطينا 1,5 متر مربع. وبالنسبة ل 138 ديسيمتر كاري غيعطينا 1,38 متر كاري. سؤال 2. 26 ديكامتر كاري غيعطينا هو 2600 متر كاري. وبالنسبة ل 0.05 كيلومتر كاري غيعطينا 50,000 متر مربع. وبالنسبة للقيمة ديال 4800 مليمتر كاري غتعطينا 0,0048 متر كاري. Exercice 13. Convertir en kilomètres. عندنا هاد القيم هادي مطلوب منا أن نحولوها إلى الكيلومتر مربع. بالنسبة للسؤال واحد عندنا 350 ألف متر مربع، خصنا نحولوها لكيلومتر مربع غتعطينا 0,35 كيلومتر كاري. بالنسبة ل 6 هكتومتر مربع غتعطينا 0,06 كيلومتر كاري. أما بالنسبة ل 100 بالنسبة ل 179 ديكامتر كاري غتعطينا 0,0179 كيلومتر كاري. نمروا للسؤال رقم 2. عندنا في السؤال رقم 2 كلها تحويلات، يعني 12 مليون دو سنتيمتر كاري شحال غتعطينا من كيلومتر؟ غتعطينا 0,0012 كيلومتر كاري. وبالنسبة ل 8 المليار دو مليمتر كاري غتعطينا 0,008 كيلومتر كاري. l'exercice numéro 14.
l'exercice numéro 14 convertir حتى هو تحويلات. عندنا السؤال الاول 0.500 متر كاري تيساوي لينا 5000 سنتيمتر كاري، وعندنا 180 décimètres carrés est égal à 1,8 متر كاري. أما بالنسبة للسؤال رقم 2 3 كيلومتر مربع تساوي لينا 3 مليون متر كاري، و85 ألف متر مربع تساوي لينا 8.5 هكتومتر كاري. غادي نفوتو للإكزارسيس نيميرو 15. كذلك تحويلات كونفرتير اون متر كوب. عندنا السؤال الاولاني 8.3 ديكامتر كوب ايت ايغال تعطينا القيمه ديال 8300 متر كوب. وبالنسبه ل 54.6 ديسيمتر كوب تعطينا هي 0,546 متر كوب. اما بالنسبه ل 8 ديكامتر كوب تعطينا 8000 متر كوب. بالنسبه للسؤال رقم 2 12 مليون دو سنتيمتر كوب تعطينا 12 متر كوب، وهذا هو التحويل ديالها. اما بالنسبه ل 7 المليار دو مليمتر كوب تعطينا 7 متر كوب. Exercice 16 convertir en décimètre cube. نحولو الى الوحدة ديال ديسيمتر كوب. عندنا السؤال رقم 1 0.3 ديكامتر كوب est égal à 300 000 décimètres cubes. بالنسبة ل 2500 مليمتر كوب est égal à 0,0025 décimètres cubes. 8 décamètres cubes est égal à 8 millions décimètres cubes. أما بالنسبة للسؤال رقم 2 عندنا 67.4 سنتيمتر كوب est égal à 0,0674 décimètres cubes. أما بالنسبة ل 7.5 متر كوب تعطينا 7500 ديسيمتر كوب. آخر شيء عندنا 2750 سنتيمتر كوب تعطينا 2,75 ديسيمتر كوب. بالنسبة للسؤال رقم 17 كونفرتير نحولو كذلك. عندنا السؤال رقم 1 0.2 متر كوب تعطينا 200 ألف سنتيمتر كوب. أما بالنسبة ل 8.7 سنتيمتر كوب تعطينا هي 8700 مليمتر كوب. السؤال الثاني 43.8 ديسيمتر كوب تعطينا 0,438 ديكامتر كوب. وعندنا الرقم ديال 12359 متر كوب تعطينا هي 0,12359 hectomètres cubes. Exercice 18. Convertir en lettres sachant que 1 litre est égal à 1 décimètre cube. نحولو يعني من الواحد لتر الى الوحده ديال واحد ديسيمتر كوب. عندنا 27 متر كوب ايت ايغال شحال باللتر. عندنا شحال باللتر وهي 27000 لتر 25000 لتر. اما بالنسبه ل 18 متر كوب عطاتنا هي 18000 لتر. اما بالنسبه ل 250 سنتيمتر كوب عطاتنا هي 0,25 لتر 745 مليلتر. شحال تساوي لينا باللتر؟ تساوي لينا 0,745 لتر. Passons à 33 centilitres. 33 centilitres شحال باللتر؟ تعطينا هي 0,33 لتر 380 هكتولتر.
شحال باللتر تتعطينا هي 38000 لتر. 38000 لتر. غادي نشوفوا هاد الاسئله ديال l'exercice 119. l'exercice 19. les phrases suivantes sont-elles vraies؟ نشوفوا هاد الجمل اللي عاطينا هنا واش صحيحه ام خاطئه. un prisme droit peut avoir un sommet? Non, c'est pas juste. B. un prisme droit peut avoir 6 faces? Non, 5 faces. un prisme droit peut avoir 12 arrêts? Non. un prisme droit peut avoir 10 sommets et 12 arrêts? Non. les phrases suivantes n'ont pas vrai. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا يفوتني أن أطلب منكم الاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك وزر الجرس حتى لا يفوتكم